دور مزل سجمر كيت مزل لكمش كيت مزل ديالك أيوة كان سلام دعني هاللي همين أخونا كان اللي تخاطر تاني سلامي هم تاني سلام الأخوة سلام تكون بعد من تسوي بعد من أخوم سلام إجازة مساعات من أخونا داخو لما أنت بحدش فيديو مثلا أخونا رجعنا لي حدش تدخلكم سبسكرايب لاجورهم حدش تدخلكم بتسوونهم لما لايك ناشركم بلينك لاجورهم استمر لكم أنتم صحف لي لاخي لما أنت بعد عليك سحنا مثلا إننا نفتينا نحمينا مالك محمد تعرفت فتها أهم شيء حادو نحمينا مثلا هنا لما أنت بيتي عاد أليكس خيدا أليكس أغنيوات مالك كي تصبي قتلك إلى لنور ولا تللي السرعة تصبيه ولا تتجبر ما تسخير ومالت تتجبر ما تسخير من تاجي زي ما تسخير ولا تتجبر لك إشي ترى إن تخلي لك جزء تمسي كما صاين ورني تمس ما ينورك تكلي تمس صاين ورك عد حدر ما تخي بعد حدر بعد الولد ولد بوجي سما تفتح تفاتحي بقى سو حارسوا هو صوتاتي لو كفاتحوا يكذلينا دمنتاي أجزيت أتي أنا سخي ودي أنا دمنتاي أجزيت أتي أنا سخي تناجرنا لنا أتناجرنا دمنتاي تناجرنا أنا بس خدها أي فقرة ولا لنا ندعي ولا للي صادم خدان خا نحنتاي خداني صفخة كنت عين صفة لك الفقرة ولا للي أستاذ جزئت الليلو سدو هو تولم بتي أي أقدر سايقوني أنا خدنا يخلي ويسي نجر للخيو جزء مملس للخيو على أنا سامي بيتسي عليك سايد اللي تمالي قدمه قطعت من فيديو شرح لنا نوري أو هو تصدق خاني نجر خمس جورات له يطرطريو ولا للي فيديو خطك جزء ثلاثة جزء شرحه ولا السجن أنجاجرأو خبري بقى لسه هو تزخنا نجر هم شرحت له فلتين اللي هي دمتها تجاقاق خندخين مناني ولا لكس أي تجاقاقنا أنا تجاقاق غير اللي كارجم سلامي رخوي ممتن لكن إحنا لا تجاقاق يقولنا لو جربت دم زي سر أنت تحفر الخلو أنا دا أخذ لي يدمس أنام دللي دمنتاي كنا جرا أنا لكسي حدا عينتي أنا أنا لابتنا جزاس حقنا مالتي أو ألكسي واو أنا سي للي تأتيوه كن أنا تهل اللي جن تشكل مالتي هم يدور عقلهم لأن هو أنا بتعمل يجرم من بك أنا كدقش أنا ورين أو على الجزايسي تأتي كتتولك ما نمشي مصوب أخذتن هو تمحسوه حدا سبسي أو ما أخذ حدا خمسه تأتيكي من تولم حسوا أمه وشما ببعض جزا أو أنا يا سؤال تكو بقى سؤال مالي غري ولا بيت كل نجرة النجر سجل بوليس تنكو عليها متصف من تولال عليك السي سجمر أفاصل دم تسأل لا إلى أفاصل دم تسأل لا بوليس من تجث لا أمي هم أي تخيلي بمنتاي مخنياتي بوليس تحزنني من تولال هاي بركة تأثرني تولال جربتي أنا دم عليك دم أنت بتعمل أدنى قوة مالتي جزاي دمتاي تربشني دمتاي أو جزانا زين عارف اللي ولما أسرمو أي كرادة دليل بتذكر كرادة دليل هم يخوني أو سو حدر لا أتخا كرادة ويحلف لا تزراره خايخوني بيتي ما صراحة تسرح وعلى يمكن أو جزء أليكس ولا حد أليكس تروليا سجمر حاول إلى رفنا وعوا أنا تمالي أنا تايخي ولو أدو مسحة لما عندي أنا استايخي يا أخي أنا استايخي يا الرخبة نامس ولا تسمع خندخن السخاسي سلام همدي ها سلام همد خلصونا هو تي سلام همد خلص جبر خاني خا مالتي تسوي همد قرب من أنا ذي تقا قال من زاد نور محرم أسي تفق لا هو تسمى كل شيء بتلي مريم هذا حدث زي دراما كون خلي جن دراما يكون دام تكلني هو تسوها من خلت في التاريخ بزحات سوات أو هو تسوى أتين هو تسوى بلاشين ولا دسوي تايخون ولا دسوي قول الزبلا ولا بزحات بتلي أو سدت عادي تترخى بزحي حدار لها ولاد لها فلتا
أنا بلني أتيا هو تسوي أبلاشين ساتن توصينا أوارح تتقمن خدائل إتن إتا ويز ولدتلو ويلما تزولد الله سؤال عنون وبلنز حد كان استبزحات يعني فلت يعني ولا مسمعنا ينبراين أهو تسوي بزح نرئي أنا بك هم عينت عاصاتهم دراما قورم تتونوا ولا عودي تمرتي ادتم هارو لشو عودي تمرتي بيتي عليك استفقراته ما تحن تزيد قبرو المخنيات أي هلي يقبر لك هنا يعني بالتالي إثيوبيا هو يقبرك هنا هامي كله عادي هو عاداتهم حما أسرح يكون طبق أسرح يكون سدتنا عاد حدا يكون مالتي حد للي أسوأ من اللي ساتونها الساعة ترجع عمل فسي أنا هذه اللي نعلكس ترجع عمل فسي منه العلكس دي بيتي هم بتصوروا ورق أنا بيت 100 ترجع يعني هنا دي من تايس اللي تجورت حدا طعمي أنت تقول له هم زيك أنا نصح هي إمنا من دول شيء بنوبة تردكن هم بيتي تزي جورته أو لا تزي تخون مالك تشرش جزء ما يترو يومين أول أنا حدا جزي هم مسلكات أي في الردي لا هوني جينيو حدا شيء تسرح زوالة تخون شيء معرف زوحي هولي دا أخاك أمنك نصوح تخوين جن نصهن أحزو لك أنا نصوح هي أي سرحه أحمق أيوة أرخب حما أسرحنا تهيخوني أما أسرح إذن هنا تخيتون تخونهم أنا جزاهم هاي متأكم مش هم يكيثالوا علم لا بحاج ورتعاطينا ورايا ومثال لك سجنينة نور وايو تهون فقرة جو أنا ورايا وتخون نجر دلياتنا ورايا لا لك سكاولي اللي وصلا كاولي اللي تفتحوا دليانا ورايا ويتخون جنينة فطر نور بمدحنتي يكون بمستي سوس أستي أسفر أمنام يكون بدليته يكون السبع علم خطوات وخون جنينة نور حز عليك سنة هو مستمر سي طعم هم زولو جنة نجر له بيتي دبق ماني نور وهم زون أنا بعدهم تسفي هاي مسلكات ما بيتي هم يحز عليكس بيتي بحول تهون زقاروتو من نجر مدحان منام تزي جورات لس معرف إن هم يوليك غيرات متحسوا إنها بتاع مخبري مرام ولا هو تسب جرجع النجر إيدي تذكرني هو ثم يكون خلي دراما يكون خلي جل دراما يكون هو ثم يكون بتاع عويد مرتين هو هذا بتي همز جبرت هذا شيء أخو نصوحي منام سلد ولا يكون عندي كهم بتعينة سوات هم لله عينة ولا سوات يوم الظهر هذه مسلكاتهم كتها أتناجر للي رحنا أتهونها أخذ مثلا كلني أتناجر بقى إنه اللي خن سو كي ولين بحالات تحسوا أي تحسوي مرأة أنت ولا أتبي بيتي جن ولا نجار عارف توقع دليل كهولي لهم تناجر تجبر بيتي حنت نجر حنت قال تدبري عزمة توقع دليل اللي خلت ثلاثة تناجر كأول اللي وعوا هالتبهرنا بتاع مخبر ولا أرمانية مرتي تزي تيكل تهوني اللي هو تمرحيكا هو تموتي زولودي ولا دم يغاصحو انكوان بين خايفوني بحر تخوين خايفونا مدمعتي خابديو ولا عم يغاصحو كهو تسوتي سخي نوع رختاقنية كل نوع لن هو بزافر تتحفظ لن هو مجمّري شهر ست ممكن سرحة عاد خايفون عاد ما انجارة خاتب الخمان نمشي أسألك انجارة خنا بسلا أو حيث تقول لي العيد ما يخلني أخوي جربتي كابسو أي ما تخطط أو خنا عافت نعوز أي وتي وإسكابت بهالي وحايلي أنا عندي أنا قرق إنها من هو قلعة كل كريات تصلي إنه قلعة ما رمي سويتي هذا بهالجزية أخذت إحنا يوالي جازفوا أي لخدت سويت بعد حدر الولدي تعدنا تخوني خبهلي مهان نوتي هاي ما نوتي لقاري وخلو هيقر نور لقاري هندي خد فراتي كنت تونسي هندي دفراي ويقول لخاني بطعم حب النجر إنها لما أنت عاوزة تفطر إنه اللي ما جرش أو فانت بالعام مالتي فانت بالعادة متاك متوتك أو جزئي أي دليك أو هو ثنا أو جزئي تكأتي أي دليك بك أنا سويتي فوين ولا لجزان حرق لخي صفر يحدد لخي إحنا تزيلنا خشير تزيلنا شورة تأتيلو
ብዙሕ ነገር ይብልዎ ኣሌክስና ብጣዕሚ ተናድዱ ነይሩ። ዋላ ክፀፍዓ ይፀልአ እዩ ብጣዕሚ እዩ ተናድዱ ነይሩ። ግን ድርቅና ኣነ መጨረሻ ኣልጥ ፀልአኹት እንኳን ኣብ ገዛኢ ዘይመፀኺ ሕዘ ክለሰኪ ነብራ ሓንታ ግን ኣነ በቃ ከቢድ እዩ ኣብ ሂወትካ እና ሊሊፍንት በሃን ሃቤቲ ነጋ ንሪኤና ሓድሽ ቪድዮ እስከ ሓድሽ ቪድዮ እንገናኝ ባይ ባይ ሰናይ ቅድሚያ ታወኽዩ መልካም ምሽት